إذن أعزائي كل الفولتيات موجودة، وعلى الرغم من ذلك الجهاز لا عم يعطي كود ايرور وكمان ما عم يعطي بيانات على الشاشة. بهالحالة بدنا نتبع إشارات الداتا. راح نبدأ بإشارة ال PLT reset، بنفحصها على الجهاز. هي إشارة ال PLT reset موجودة عنا على المكثف C-104. هذا المكثف نطالعه من البورد فيو C-104. نلاحظ هذا هو المكثف. هاي هي إشارة ال PLT reset. نلاحظ وين موجود الإشارة. نقوم بفحص الإشارة. هاي مكان الإشارة هون على البورد. نلاحظ وجود 3.3 فولت. إذن إشارة ال PLT reset موجودة، إشارة الديرام أيضا موجودة، كل الإشارات موجودة. راح نقوم بأخذ إشارة ثانية، إشارة ال PC فريم، نشوفه على المخطط. أيضا ال PC الكلوك والداتا والفريم، كل هاي الإشارات بناخدها على الإشارة. هاي بناخدها على البن رقم 4 من ال IO من الطرف الثاني طبعا. إذن أعزائي قلبنا البوردة وبنرجع لكم مرة ثانية، لأنه هاي البوردة فعلا أزعجتنا كتير. مثل ما قلنا راح ناخد إشارة من ال PC فريم على البن رقم 4. إشارة موجودة هون. هاي هي إشارة ال PC فريم. نلاحظ وجود الإشارة أيضا 3.3 فولت. وبنلاحظ انه كمان المروحة عم تدور بسرعة عالية مع سلامة ملفات البيوس 3. ايضا الرام سليم، ودوائر التغذية ومنظمات التغذية ومنظمات دوائر منظمات الجهد كلها سليمة. وعلى الرغم من ذلك ما في داتا في الجهاز. طبعا بعد باعتبار الجهاز جانا من مركز صيانة وملعوب فيه كتير، قمنا بالتدقيق جدا في كافة أنحاء البورد، وأخيرا وجدنا المشكلة عبر المخطط. قمنا بقياس أخذنا بعض القياسات وشفنا المشكلة وين كانت موجودة. طبعا راح نشوفها على المخطط مع بعض ونشوف طريقة اكتشاف العطل. إذن أعزائي مثل ما قلنا لكم المشكلة محصورة في الداتا. يعني ظاهريا المشكلة مشكلة بيوس، باعتبار مروحة الجهاز عم تضل تدور بسرعة. رجعنا على المخطط في الجهاز ولاحظنا انه مثل ما عم نشوف البن رقم 1 من IC البيوس الEC. طبعا البن رقم 1 عم يتغذى من 3 فولت PCH، والرقم 2 ايضا البن رقم 2 كمان عم يتغذى من نفس الفولت. راح نقوم بقياس الفولت على هاي البنات. طبعا هذا البن رقم 1. شغل الأبومتر.
إذن أعزائي هذا البن رقم 1 من الآي سي، نلاحظ وجود 3 فولت. البن رقم 2 من الآي سي نلاحظ 1.9 فولت، الفولت ناقص. البن هذا متصل بمقاومة، نلاحظ البن رقم 2 متصل بالمقاومة R-37. قيمة المقاومة هاي 33 اوم R-37. هاي المقاومة لاحظنا انه غير موجودة في الجهاز، يعني اثناء الشحن البيوس من الفني السابق طير المقاومة هاي المقاومة، هاي مقاومة 33 اوم لازم تكون موجودة هون. المقاومة هاي مو موجودة بمكانها. احاول اركز الصورة شوي. اذا هاي المقاومة غير موجودة، قيمتها 33 اوم. راح نقوم بتركيب مقاومة هون وبنرجع بعد تركيب المقاومة. اذا اعزائي قمنا بتركيب المقاومة على البن رقم 2 من اي سي البيوس. هاي المقاومة قمنا بتركيبها على البن رقم 2، قيمتها 33 اوم. راح نقوم بتشغيل الجهاز مرة ثانية وبنشوف وضع الجهاز كيف راح بده يصير. إذا بنشغل الباور راح نقوم بتشغيل الجهاز. نلاحظ سحب الباور صار عم يتغير. راح نقوم بعرض الجهاز على شاشة مرة ثانية. إذن أعزائي قمنا بتجميع الجهاز. راح نشغل الجهاز باور مرة ثانية كالعادة. بنشغل الباور، بنشوف سحب الباور تغير معنا، والحمد لله ظهر الداتا أخيرا. أرجو أن أعجبكم الفيديو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ودعم القناة باللايك والشير ليصلكم كل جديد. هذا كان فيديو اليوم، مجموعة من الأعطال. الحمد لله قدرنا نتجاوز هذه الأعطال كلها. وإلى لقاء آخر، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.